السلام عليكم. ان شاء الله في الفيديو نخدموا واحد ليكزارسيس باش نيميتيزي الكتروليت اللي الهدف ديالو الكالكيل لا كوندكتيفيتي سبيسيفيك دو لو بيور. هذا هو ليكزارسيس قال لك كالكيلي لا كوندكتيفيتي سبيسيفيك دو لو بيور une mise réalisée sur l'eau des robinets donne 6 fois 10 à la puissance moins 6 en moins 1 cm moins 1. Justifier l'écart avec la valeur théorique donne attends la conductivité équivalente de l'H3 plus ou de l'OH moins. On pourra confondre conductivité équivalente et équivalente limite. طالبوا منا الحساب لا كوندكتيفيتي سبيسيفيك ديال الماء الخالص وعطاونا القياس ديال لا كوندكتيفيتي سبيسيفيك ديال الماء ديال الروبيني ديال الدار هذه كيساوي 6 في 10 أس ناقص 100 موان 1 سنتيمتر موان زائد جيستيفي لي كار افيك لا فالور تيوريك بمعنى خاصنا نعلو الفجوات بالقيمه النظريه، يعني خاصنا نحسبوا لا كوندكتيفيتي سبيسيفيك ديال الماء الخالص وخاصنا نقارنوها بلا كوندكتيفيتي سبيسيفيك ديال الماء ديال الروبيني ديال الدار. معطى اخر قالك اون بوغا كونفوندر يمكن الخلط ما بين لا كوندكتيفيتي ايكيفالونت اي لا كوندكتيفيتي ليميت، بمعنى غنديروا لا كوندكتيفيتي ايكيفالونت كتساوي لا كوندكتيفيتي ليميت. تذكير لا كوندكتيفيتي سبيسيفيك ليميتي en moins 1 cm moins 1. La conductivité équivalente كتساوي 1000 fois la conductivité spécifique sur la concentration équivalente. بمعنى إلا كان عندنا بوغ ان إلكتروليت مونوفالون بحال NaCl اللي حطينا في الماء كيتفك لينا Na بلس Cl موان. دونك هاد سي ايكيفالون كتساوي لا شارج فوا لا كونسونطراسيون ديال NaCl. لا شارج هنا عندنا بليس وعندنا موان 1، يعني لا شارج كنعطيوها 1 كنقولوا الكتروليت مونوفالون سي ايكيفالون كتساوي لا كونسونطراسيون ديال NaCl. بوغ MgSO4 الكتروليت ديفالون كيتفك لينا في السوليسيون Mg2 بلس SO4 دو موان. دونك هاد زائد لا شارج هي 2، دونك نديرو سي ايكيفالون كتساوي 2 فوا لا كونسونطراسيون. الا كان عندنا زائدين Cl2 الكتروليت هو ديفالون كيتفك لينا زائدين 2 بلس 2 Cl موان. دونك هاد لا شارج اللي كاينه هنا 2 بلس وهاد لا شارج اللي كاينه هنا 2 موان، دونك هاد الزائد هادي كتساوي 2. كنديرو سي ايكيفالون ايكال 2 فوا لا كونسونطراسيون ديال زائدين Cl2. نرجعو التمرين ديالنا حساب لا كوندكتيفيتي سبيسيفيك. بما انهم عطاونا لا كوندكتيفيتي ايكيفالونت يمكن نجبدوا لا كوندكتيفيتي سبيسيفيك من خلال هاد العلاقه ديال لا كوندكتيفيتي ايكيفالونت. هذه هي لا كوندكتيفيتي سبيسيفيك، دونك غادي نخرجها من هاد العلاقه. كنديرو 1000 فوا لا كوندكتيفيتي سبيسيفيك كتساوي لا كوندكتيفيتي ايكيفالون فوا سي ايكيفالون. باش نجبد هاد لا كوندكتيفيتي سبيسيفيك كنقسم على 1000 هاد الطرف ونقسم على 1000 هاد الطرف وتمشي ليا 1000 على 1000 في الطرف الايسر وتبقى ليا لا كوندكتيفيتي سبيسيفيك كتساوي لا كوندكتيفيتي ايكيفالونت فوا لا كونسونطراسيون ايكيفالونت سور 1000. هاد 1000 كتساوي 10 على بيسونس 3، دونك الا طلعنا هذيك 10 على بيسونس 3 الفوق غادي تولي 10 على بيسونس موان 3. دونك لا كوندكتيفيتي سبيسيفيك في الاخير كتساوي 10 على بيسونس موان 3 فوا لا كوندكتيفيتي ايكيفالون فوا لا كونسونطراسيون ايكيفالون. حنا بغينا نحسبوا لا كوندكتيفيتي ايكيفالون ديال الماء الخالص. يمكن نحصلوا على الماء الخالص من لا نوتراليزاسيون ديال لي زيون H3O+ و لي زيون OH-. دونك H3O+ بلس OH- كتعطينا 2H2O، يعني في السوليسيون عندنا لي زيون دو H3O+ و لي زيون دو OH- وهما اللي عطاونا 2H2O، عطاونا الماء الخالص. كنديروا لا كوندكتيفيتي سبيسيفيك ديال السوليسيون ديال المحلول كامل. شنو كيساوي لا كوندكتيفيتي سبيسيفيك ديال H3O+ بلس لا كوندكتيفيتي سبيسيفيك ديال OH-. من خلال العلاقه عندنا لا كوندكتيفيتي سبيسيفيك كتساوي 10 على بيسونس موان 3 فوا لا كوندكتيفيتي ايكيفالون فوا سي ايكيفالون. دونك الا درنا لا كوندكتيفيتي سبيسيفيك ديال السوليسيون كامله شنو كتساوي 10 على بيسونس موان 3 لا كوندكتيفيتي ايكيفالون ديال H3O+ فوا لا كونسونطراسيون ديال H3O+ بلس 10 على بيسونس موان 3 فوا لا كوندكتيفيتي ديال OH- فوا لا كونسونطراسيون équivalent de l'OH-. On peut confondre la conductivité équivalente par la conductivité équivalente limite. Donc هاد la conductivité équivalente غنديرها كتساوي la conductivité équivalente limite. عندنا l'eau pure ماء خالص اللي البي اش ديالو كيساوي 7،
قلنا لا نوتراليزاسيون ديال لي زيون H3 بليس افيك لي زيون ديال H- كنحصلوا على 2H2O ماء خالص من خلال لو برودوي ايونيك دو لو ثابت الجودة ايونية للماء كا او اللي كتساوي لا كونسونطراسيون H3 بليس فلا كونسونطراسيون H- كتساوي 10 على بيسونس موان 14. بما ان لا كونسونطراسيون ديال H3O بليس كتساوي لا كونسونطراسيون ديال OH موان، علاش؟ لانهم عطاونا 2H2O، يعني الا كانوا متساويين هاد لي زيون دونك غادي يتفاعلوا بيناتهم وغادي توقع لهم لا نوتراليزاسيون التحايد ويعطيونا 2H2O. دونك هادشي كيساوي قلنا 10 على بيسونس موان 14 وهادو متساويين، يعني ان لا كونسونطراسيون ديال H3O بليس كتساوي لا كونسونطراسيون ديال OH موان كتساوي 10 على بيسونس موان 16. غتشد غير هادي وغادي تقسمها على جوج، وهاد الزاد هادي ديال الكونسونطراسيون سي ايكيفالون راه كتساوي واحد كيف شرحنا سابقا دابايا، لان عندنا H3O بليس وعندنا OH موان لي شارج عندنا بليس وعندنا موان، دونك لي شارج متحيدين غير في ان، ما عندناش دو بليس دو موان، دونك هاد زاد كتساوي واحد. غادي نطبقوا اي حاجه بالقيمه ديالها، عندنا كلشي في المعطيات، غادي نلقاو لا كونديكتيفيتي سبيسيفيك ديال السوليسيون كتساوي 5.5 في 10 أس ناقص 8 او موان 1 سنتيمتر كاري مول ديكيفالون موان 1. دابا غادي نقارنوها مع الكوندكتيفيتي سبيسيفيك ديال الماء ديال الروبيني. دونك لا كوندكتيفيتي سبيسيفيك ديال الماء ديال الروبيني كبر من لا كوندكتيفيتي سبيسيفيك ديال الماء الخالص. Ceci s'explique par le fait que l'eau du robinet contient d'autres ions plus ou moins dangereux tels que. هادشي كيفسر لينا بان الماء ديال الروبيني فيه لي زيون اخرين على الاقل يكونوا هاد لي زيون خطيرين، يقدر يكون لي زيون ديال سي ال موان ديال اف موان سي او 3 2 موان اف او 2 بليس بي بي 2 بليس اكسيتيرا. ما تنساوش في الضغط على زر الاشتراك ولمشاهدة جميع الفيديوهات توجه اسفل هذا الفيديو والضغط على رابط توت لي فيديو، وكذلك ندعوكم للانضمام إلى المجموعة الجديدة أسود المعرفة على الفيسبوك، وذلك بالضغط على جروب FB. إلا بغيتوا تطالعوا على جميع الفيديوهات اللي كاينين في القناة كتضغطوا على أسود المعرفة وكتلقاو مجموعة ديال الفيديوهات، كتضغطوا على قوائم التشغيل ولا بلاي لاست، وهنا غادي تلقاو مجموعة ديال الفيديوهات في الكيمياء والفيزياء